السلام عليكم، رانا عند خوتنا les coiffeurs ونشوفوهم ان شاء الله حاجة classe، حاجة top. اللي خاصة كاش تحسينا ولا كاش حاجة moins cher، ال prix 10 اورو. ومرحبا بكم، ويلا نشوفوهم معنا. بسم الله. Top والله، لا la classe، الريحة نعمه راهي كاينه هنايا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بالي يقول راك هنا ال 29. ما شفتكش هنايا كاع، ما شفتكش. ها انت اللي تصنع الحدث. وابويه، ما شاء الله، ال local top نقية، غير تدخل تضربك ريحة رمضان، ريحة الوهارنا. خويا مراد، شي تقول لنا؟ عليكم صحة رمضانكم وصحة فطوركم وصحة عيدكم دافوس. ومرحبا بكم عند خويا مراد حبيبي، مصحتك راه مستيكيك. خويا صحيت حفظك. دوز لي الملي دوز. Des salariés testés positifs au Covid-19 dans trois abattoirs en France. غاشي يقول مصحتك. الله يسلمك صاحب خويا. سما الدروك جبتني من الدار غير باش تحسن، سما جيت بيا الوقت ياك. هذا مسكين واحد شهرين هو يجي، ولا بالليل عليه هذه شهرين هو بالليل عليه دار واحد هو يجي. ها شيشة 100. قول لي صاحبي يا شيشة 100. من شيشامية من عند الشاوية للسيد حدا ساني ميشيل عند احمد الشاوي اللي عندها كوشة هنايا حدا Porte des Postes، خدمها شابه والله غير top. ايا واش تقولوا لنا نتوما حبابنا؟ كاش ما تقولوا حاجة كلمة شابه لبني عمكم خوتكم في دار رمضان؟ خوتنا في دار رمضان نقول لهم زيدوا زيروا رواحكم، ما بقاش بزاف، parce que العشر الاواخر هما اللي عليهم الصح، malgré كاع الولا ثاني عليهم الصح. اللي الرسول صلى الله عليه وسلم كان يزيد في طاعة الله سبحانه عز وجل، وان شاء الله يا ربي مور هذه كورونا نتكاكاو باللي كاع رايحين لها، اما اللي خدموا لهيها كيما تخدموا لهنا. ال compte تاع لهيه عمروه، ال compte تاع هنا والو، جاي روحوا عندي حسنوا قلشكم. لا غاشي زينين des coiffeurs هنا والله لا des gentils، يعرفوا يتعاملوا نقيين propres، ربي يحفظكم ان شاء الله. وخيي انت قلت لي باللي راه غالبك رمضان، ما تنجمش تحكي ما تنجمش تهضر، هيا غير يقول لك غير كلمة تاوعك راهم يشوفوا فيك. كنقول لكم صحة عيدكم صحة رمضانكم، وربي يرفع علينا هذا البلا ان شاء الله والسلام. ان شاء الله يا ربي. وهذا ما كان. ونخليكم على خير وصحة فطوركم وملاقاه à tout à l'heure ان شاء الله. ومن بعد ندير لكم la soirée تاع la police تاع الحرب الثانية اللي صارت في ال boulevard de Metz، ونستيكي ونمونطي ونرد لكم top. تهلاو في الجامع وربي يحفظكم ان شاء الله، بارطاجيو مع les collègues تاعكم مع les familles، وربي يحفظكم ان شاء الله وصحة فطوركم. ها اللي خاصها الحلويات الزلابيه الشامية المقروط الشباكيه عند خونا المهدي هنا في Porte des Postes. ابراهيم كي راك داير شوية غاية؟ لاباس؟ Ça va ابو بكر؟ Bien بخير الحمد لله. زلابيه وشاميه وغاشي رمضان، مرحبا. الحلويات. Excusez-moi, vous avez une baguette. Oui, oui, je suis là. المقرود الله يبارك ما شاء الله، القريوش زلابيه. رانا هنايا في ال parc تاع وزامة تاع en face la mairie. بارك الله الناس كاع راهم مجمعين. صحة فطوركم وصحة رمضانكم tout le monde، الناس لي، الناس باريكو، الناس معسكر، الناس الفات، toutes ولاية، 48 ولاية. ان شاء الله يا ربي وربي يحفظك ان شاء الله. وتبقينا بالصحة ان شاء الله. ان شاء الله. يا ربي يفرحونا ان شاء الله. هي. امين. الله يحفظكم. هذه الكنيسة جاية حدا ال boulevard تاع مونتيبيلو، style تاعها شباب ما شاء الله، تاع بكري مخدومة. donc شوفوا واش كاين هنا، كاين واحد البرية شفتها كبيلات بغيت نبارطاجيها معاكم. هذه البرية donc نشوفوا واش فيها. هذه normalement قتلتها la mairie de Lille، شافيها. les masques هادو تعطيهم لكم la mairie، ترسلهم لكم par poste gratuit، يجيك par boîte aux lettres هيا وتستعملهم تاع الكتان اللي تغسلو هادو. شوفي la façade تاعها كي راهي دايرة، وشوفوا الموتيل ما شاء الله كي راه داير جديد قصبه en fait با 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 فحم حرقوها روقه مشوطه. ما عندك ما تقولها، فحمه. الله يبارك ويحيى السردي. تاع السردي تاع السردي.